اسف تجنج عضلي. صبط حلومه. خويا. طلعوا الضاله. قلبوا معاك غادي خوات بيا ودا خويا. 500 درهم تاع عليا. راه طرات الفجيعه. لا خويا واش ما شي تحية الله. علاش حنا بنخرجوا للبر بنخرجوا للعقرب. بعد شحال وانا ناعس صاحبي هنا. رجل وحده ورجل لا. حنا صايمين اصاحبي كنت بحال كيلو. عليا. يا 15 وانا صايم اصاحبي راه صعيبة اخوتي. خفيفة ترى الدار. والسبع هرب لي. يو السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ نتمنى كاملكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. رمضان مبارك سعيد. اليوم معنا المكيف. يلا باقي تقول لي المكيف، لا راه المكيك اصاحبي، لا باقي تقول لي المكيف نقلبوا معاك. المكيك هي هذيك. لا اصاحبي تجيني تمكني فيا انا اصاحبي. المهم معنا المكيك، المكيك اسيدي مزيانه. المكيك اخوتي. المهم معنا المكيك اليوم هاد الدراري، واليوم راه المكيك قال لك اسيدي بيتحداني باش بالبيكالاس. ماشي بغيت نتحدى اخوتي، كنت ناس هو يقول لي واش كتعرف البيكالا، قلت له انا ما عمري صقت البيكالا ديال الكورس، هادشي اللي قلت لك، هادشي اللي قال لي. ولكن كنت بنخرجو انا معايا بندير فيه خير، نخرجو يتحرك فيها خير اصاحبي. دابا نخلي بيدير فيها هو نديرو تحدي. المهم قال لك اسيدي واخا ما تنعرفش ليها ندير معاك تحدي، ولكن قال لك غنديرو على شي حاجة. قلت له اسيدي ندير معاك واحد l'affaire، حيت لحقاش غندير معاه انا التحدي هذا، ولكن غادي نديرو معاه. قال لي ب 500 درهم. انت اخوتي باش جبتها في راسي ديك 500 درهم شي بها للسبيطار باش نكون بعدا مامن اخوتي، خصك تكون مامن مامن ومقاد. المهم هذيك 500 درهم راه بغيت تمشي بها للسبيطار. لا شوف انا البيكالا عمري سقتها، ولكن غنحاول نسوقها بالضد ديالك. المهم هو راه فايت سايق البيكالا، ماشي ما عمره ما ساق البيكالا، هي تلقى عنده البيكالا ديال خالي مصطفى، ما البيكالا ديال ال course ما عمري سقتها. المهم تيسوق البيكالا وتيسوق حتى الموتور. المهم وتنسوق حتى بنادم. المهم اخوتي اللي شاف هذا الفيديو يدير like subscribe، راه خويا اشرف دار قناة ما كينهزو ماكس. المهم الدراري اليوم غادي نديرو هذا التحدي هذا وغادي نعطيوه البيكالا، ولكن حنا ما غاديش نركبوا معاه، غادي نعطيوه غادي نخليوه يدبرنا بحالو. كنتي غنركب انا وياك. لا غادي حيت حتى دابا دخلنا في التحدي، دخلنا في التحدي وبدا كيتحدد عليا. شوف تمشي لي انا 500 درهم. شوف شنو غنديرو دابا؟ 500 درهم. دابا انا نمشي بالبيكالا وانت تمشي بالطوموبيل. انا غنتبعك بالطوموبيل، الحل اللي غادي ندير معاك وغادي نتبعك وغادي نشوف فيك كي غادي تطيح على خاطر خاطرك. غادي يضحكوا عليا اليوم اصاحبي. المهم خوتي خليكم معنا ما تزابيوش. المكيك واش انا واش طبات؟ بطوات لباس. لا بنعطيك داكشي بتبان sportif، عرفتي بتبان عاوتاني زاز لوز overdose. مولف كنمشي sportif. اليوم من طلافيك. يلاه زيد داكشي اللي بيت. ولكن بغيت تدي لي هذيك 500 درهم بان لي تيبان لي متحمس اخا. هذيك الا ديتها غنعطيها لواحد من المتابعين ديالي. الله اكبر. هذا كاع خير اخويا. المهم الخوت كي تشوفوا معنا هذا هو porte-vélo فين تتلصق البيكالا باش لا عيا المكيك نطلعوه نعلقوا المكيك هنا اسماعيل هو في l'ambulance والبيكالات هنايا. المهم الدراري هذا راه خاص بالبيكالات. اييه هذا تيلصقين تاع البيكالات تتلصقوا في الطوموبيله مثلا تيجي هنايا. كيف يجي؟ انا نوريك. ودابا جبت معايا اسماعيل باش نعلمو لا ما كنتش انا يختي هو الغرض. المهم الدراري غنوريكم كي تلصقوا هذا ال porte-vélo هذا. واو جوج ثلاثة. المهم الخوت كي تشوفوا ال porte-vélo ها هو لصقناه دابا تنديروا ليه السماطي ديالو وجا ناضي. تتسنى هاد السماطي هادو هكا. ايه وفين بغاو يركبوا في البيكالا؟ دابا البيكالا تجي هنايا في هاد البلاصة هادي، كتجي هنايا ياك. غادي يطلع المكيف وغادي فاش يطلع غادي نلصقوه عليه هنا. المهم كيجي هكا تتلصقوهم. كيلصقوهم في هاد الحروف اخوتي حتى هنايا. واو واو كاين هي حتى لتحت كاع. وكيبينا نحلوا ال coffre. الله علاش بغينا نحلوا حنا ال coffre؟ الا بغينا نخطفوا شي واحد. المهم الخوت هادو هما البيكالات اللي كاينين دابا عندنا، بغينا نعطيو وحده بيختار منها المكيك. ايه هو راه دخلها مشى يسكن المكيك، دخل مشى سكن ماشي مشى يلبس. انا جاي سير. المهم هما هادو البيكالات. انا على العريس، تضربوا لي على العريس. اي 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 اجي اجي اجي. واش تكلبستي الصباط ديالي اصاحبي؟ صباط حلومه ما كاين تيري وعطية العصير في كاس كبير. المهم ها هو المكيك، ها هو شوف. عرفتي كي تتبان؟ ويلي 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 ويلي. كيف تيري ليا؟ اش بان لك في هذا اسماعيل؟ ايوا ضرب عليهم القبيه باش يعرق مزيان. ناوي على خزيد هذا. المهم انت شوف هادو هما البيكالات اللي كاينين، هما بجوجهم زوينين. المهم بجوج واعرين. المهم تختار اللي بتجي قدك، هذه اللي بتجي قدك. دابا انا طول، انت طول مني. من وحده بغيت نمشي. المهم انت راه طول مني، وانا باش تنصحك تركب على هذه حيت لحقاش هذه كبيرة، هذه صغيرة عليك. هذه صغيرة. ما تسول. مجرب. هي دابا جيتك نيشان. هادشي اللي كاين. المهم المكيك هي هادي البيكالا اللي غتركب عليها. هادي اللي بغيت نموت بها. واش زعما تبين بهاديك 500 درهم خفيفة ترى الدار. المهم المكيكه ما عمرو هزها، ها هو تصدم. اهرب. اجا بغيتي رسنا الكالات. ها انتم الخوت كي تتشوفوا معنا، ها هو المكيك راه ناضي. شوف وانا اللي كيبان لي هادشي ساهل، ساعة صعيبة اخوتي. ها هو بلاتي قبيلة هضرت معاك انا تحت باش نعطيك 500 درهم، ولكن انا ما ضربتش 15 كيلومتر، انت اللي بغيت تعطيني 500 درهم. لا صاحبي بزاف عليا 15 وانا صايم اصاحبي، راه بزاف اصاحبي. راه حنا راه تنضربوا اكثر من 15، تنضربوا 80 70 وصايمين. المهم دابا هو المكيف كي تتشوفوا معنا، هو بالبيكالا. ها هو شوف المكيك. ما تعصبش عليا واخا المكيك. باقي بنضحك عليك انايا. نبداو ولا مازال؟ دابا بلاتي غنطلقوا لك ال chrono، بلاتي شوية. انتم ضربوا لي على اللحطه نتاع المكيك. شوف انا غادي الحطيطه. ويلي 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 ويلي، اش هادشي اش هادشي عاوتاني، اش هادشي اش هادشي. والقبضه كلشي على القبضة. فين هو ال frein؟ اي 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 اليسر. الحمد لله قلتي لي بعدا اليمين. بعدا علمتيني الا ندير اليسر وصدق جايبها في راسي. المهم المكيك هو بيمشي دابا بينطلق وحنا غادي نتبعوه من اللور. يلاه سير على بركة الله. 2 3 وعندك طيح. الدراري ضربوا لي على المكيك غادي معاهم السكيطه. ولكن المسكيطه هربان الساد. وياه اخويا والمكيك. ايوا المكيك سير هكاك. راك غادي ب 25، راك غادي ب 25 المكيك 25. نتوما الخوت المكيك غادي ب 40 كيلومتر في الساعة دابا. اواه لا 40 37 38 40 تاور. الي المكيك الي oui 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 هذيك راك ناضي. ولكن واش 15 كيلومتر تقد عليها؟ دبر 500 درهم بات تحلب منك اليوم اخويا. المكيك ولا المكيف؟ المكيف المكيف المكيف. ضرب لي على ال muscle تاع المكيف، ضرب لي. سير نشوفوا ال muscle. اخويا ال muscle كاينين ديال المكيف. كاين اخاي المكيف. الي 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 وعمري شفت شي مكيف عنده ال muscle. وياك حزله يا صاحبي. ترى كل شوية صاحبي كيبغي يتخشى فينا. ترى ما تعرفش يسوق، ما كيعرفش يسوق. تيسوق غادي التروطوار. راك حزر التروطوار. هيا باش عندك اصاحبي بالصحة، وعندك تمشي تدخل لنا صاحبي في شي واحد. ويلي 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 هكاك هكاك. صعيب صعيب هادشي اخويا، صعيب بزاف صعيب. وجد واحد 500 درهم اخويا. ضربتي 2000 متر صافي. راه انت اللي بغيتي وجدها تيبان ليا. لا راه باقي ما ضربتي والو. انا غادي. يلا سير حنا وراك. واحد الكلب تابعك علق الصح. يا لا المكيف والله الا طاحت طيحي طاحت طيحي طاحت طيحي، والله الا باغي يطيح بالرب. نضحكوا عليه شي شوية ناري. ومع لابس ديك الصباط وما كيعرفش عاوتاني كيفاش يحيدو. تيدور معصر مع ال virage. ويلي ويلي هيا وتطلق مع ال virage، تطلق حس بالبيكالا. كيف انا غادي اخويا. سير طيحتي ال rythme والله الا طيح ال rythme بالله. سيري وزعما l'entraînement الحديد وكذا ال musculation. Oh my God oh my God. سير المكيك راك غادي ب 40. سير المكيك راك غادي ب 40. هذيك المكيك كتقيدو باش دغيا باش دغيا يحبس. عايق هذا الشرف هذا. انتم الخوت كي تشوفوا المكيك هو راه غادي مزيان دابا، ولكن تيبان لي غادي تيزكي في رجليه. صافي حبستي. مالك؟ سخفت اصاحبي. راه يلاه بدينا. سخفت اخويا. ماشي اخوك تنحطوا البيكالا. هي التكايس. هي ما تعطيها الناس اخويا. يلا ضربتي كيلومتر ونص اخويا. لا عصرت عليها في الاول ولكن صعيبة اخويا. ويلا ضربتي كيلومتر. نكمل غادي نستاهل. حنا صايمين اصاحبي، كنت حنا واخا صايمين اصاحبي راه خاصك تزيد. هذا هو القالب اصاحبي. خصك يلا الكيف. يلا ما بقى لك ولا المغرب. يلا تيبان لي نمشيو نفطروا ونتسناوك. صافي سير على الله. يلا سير سير اودي راه والديك راضيين عليك. سير. انا هبطوا عند المكيك تيبان لي. عييتي اخويا؟ لا سقات. لصقات صافي راه تعلمتي. انت صافي لصقتيها. لصقات صافي. حيده حيده انا زق طايح. كيفاش تصدق طايح؟ وحده لصقه وحده ما تلصقاش. لا لا صعيبة اصاحبي. لا لا انت تدور رجلك فاش تبي تحلها. كدورها بحالك عوج رجلك لا بغيت تحلها. لا من التحت عوجها هكا هكا. لا هكا هكا. ولا ولا عصبتيني وانت دير ليها بحالك نيمار. بالعقل واش بقيت انا دابا بقيتي لاصق مع البيكالا. انت شوف عوجها بشوية، انت بشوية ما تطلعش، دور انت، دور هاتي دور على هاد الجهة، خرج على هاد الجهة، خرج على عندي مكيك. خاصك تمشي حتى la salle. مال صاحبي رانا صايمين. كيفاش صايمين؟ انا بقيت بارا غادي نطيح والله، اللهم حيد عليا. باقي المكيك يلاه بادين حنايا وبتطيح. رجل وحده ورجل لا. دابا شوف يلاه ضربتي 5 كيلومتر، باقي لك 10 كيلومتر وقريبه المغرب. تيبان بنا نفطروا معاك في الزنقة. المهم حنا راه نخليوك. الدراري المكيف ما عرفت تيبان لينا بحال طاح ولا ما عرفت. امر المكيك الله اكبر، وكنا بقينا معاك ما نمشيوش اخويا. الله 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 الله، هبط شوف، هبط شوف يا مكيك. الله اخويا المكيك، الله الله الله. عيطت لكم اصاحبي، شو الحمد لله، شوف كنقول لك الله المكيك الله. هذيك لا هذه انت اسماعيل اللي ما بغيتيش تحيدها لي اسماعيل، انت اللي ما بغيتيش تحيد لي الكلام. مشيت اصاحبي عرفت شحال وانا ناعس اصاحبي هنا. الله الله الله، ايوا راه عرقتي اخو المكيك. علاش حنا بنخرجوا للبر بنخرجوا للعقرب. شدنا نهرس هاد الشيء. الله على المكيك الله. حلا خويا الصباط، حلا الصباط، حلا الصباط، ماشي حلا. طلع لفوق، طلع لفوق، انا غادي للعرس. جرها لفوق. هكاك عاطيني talon اصاحبي. انا غادي نصاحبي عندي الكافه. ولكن المكيك راه ما شفناكش فاش طحتيها صاحبي. عرفتي كي طحت؟ الله الله الله. دابا انا بغيت نسيت واش رجلي لاصقه، فهم بحال اش طحت. اي نسيت واش رجلي لاصقه، بقات لاصقه لك هذيك هنايا ياك. ديرها وهي تلصق وهي تهز لي هذه وانا جوجي. الله الله الله. ولكن كاينه ودا المكيك. انا كاين كملو. ايوا هاتيك 500 درهم عطاتها لنا خلينا نمشي. حنا مالنا؟ الله الله المكيك اصاحبي جابها في رجلي. شوف باش داك عندهم اصاحبي. هاني اخر المكيك. كيفاش دايرة في ال coffre عييتي؟ وراه بغيت تمشي بها للدار المكيك باش تمشي تفطر. نمشي بها للدار صعيب يمشي بها للدار، اذا انا غادي نكمل وغادي نمشي بها للدار اخويا. هاني المكيف هذيك هي الصنعة تدخل اخا المكيك. والله الا الصنعة راه حيدناها اخويا. واش ماشي تحيد؟ واش كاين شي تحيد اكثر من هذا؟ وحيد. جيب لي ما يشرب. راه بغات دوي المغرب. بغات دوي المغرب. انا مازال ما دويتش انا. المهم اخوتي هو المكيك حقد علينا الصراحة. حقدت عليك. المشكلة دابا هذيك ما علمتينيش من واش كتلصق. ولكن قلت لك هذا تلصق. كان كسيري وهي تلصق، ملي لصقت راه طرات الفجيعه. طاح صافي المكيك. اخويا بغيت نمشي نرتاح. امي عادونا اخا المكيكه، خاصك شوف خاصك تعاودنا الطيحه هذيك كيطرى لك. المهم الخوت ها هي البيكالا راه طلعناها وها هو المكيك هنايا. المكيك اخويا اش بغيتي مازال؟ اما كصاحبي اش طرا لك؟ عييت اخويا راه ديني نفطر، ديني نفطر. كيفاش انت كتفطر؟ 500 درهم تعطيها ليا ولا كيفاش؟ دابا ما نعطيك ولا المكيك، انت اللي فتحتها ليا. صاحبي كي حالتي كي ولات. وراه عادي، وراه انت اللي تختار. كربان بنادم. تشرب شي حاجة؟ قول لي المكيك. نعم حبيبي. كي جاك داكشي؟ الصراحة البيكالا ما ساهلاش، ولكن حاولنا. دابا ضيعت 500 درهم ولا شنو؟ دابا انت اللي تعطينا 500 درهم وضيعتي لنا حنا، راه ضيعتي اسماعيل. ضيعنا لنا مشات في المازوت. والله الا ضيعتي لنا وقتنا حنا. دابا تسحبنا شي واحد زعما بيدير شي تعتي بيه قد عليه نيت. وراه قديت عليه. واش قديتي عليه؟ اول مرة راه ما عمري سكتها. وديك الساعة جداك تقول لي تحت 500. شوف مرة اخرى غادي نتحداك. دابا لقيتي خوك صايم ومولا وليدات كاع، خليتنا نمشيو ناكلوا الوليدات. الساعة هادي انا معاك. المهم اخوتي المكيك راه ركب فوق البيكالا. الصراحة باش نكونوا صريحين البيكالا ما ساهلاش. راه ما ساهلاش، كتعرفوا البيكالا راه صعيبة، اي حاجة في هاد الحياة ما ساهلاش ومتعبه بزاف. وراه المكيك quand même بين لينا واحد شوية، ولكن في الاخر شوية من بزاف جابها في راسو صراحة. هذيك الطيحه راه ما كنت تصورات كانت بغات تجي واعرة، تصورات كانت بغات تجي واعرة. وراه حنا قلنا لك حنا نسبقوك زعما باش نتسناوك. وراه انا مبالي معاك، وراه عيينا معاك، بقاو غاديين معاك بشوية، غاديين معاك. خوات بيا ودا خويا وين عليك خوات بيا رجليه. شي تخوى بيك شي حاجة في الحياة بدير فت بتجي على راسك. الله اكبر. ولكن بنرد عليك انا بشي مقلب ياك اخويا، نقلبوا معاك ولا نقلبوا معاك انا. المهم كيف شوف اليوم راه الاخر مع هذا المكيف. المهم خوتي مازال فيديوهات مع اشرف هربانين. المهم المكيف راه خدام معنا، راه ناضي واخا هكاك واخا صيصح، ولكن خدام معاك كنطلعوا الضاله كنضربوا المرطوب. خدام معنا في الكودرون، ولكن ديك الطيحه ملي ما حضرنا ليها ما حضرنا والو. كون حضرتي لديك الطيحه والطيحان هذيك هي اللي بغينا حنايا، ولكن ما حضرناش ليها. اسف، انا اسف حيت ما شفتوش الطيحه. المهم الدراري نتمناو يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. بغينا نمشيو بغينا نمشيو نفطروا. فكرتينا بغينا نديوه هكا هو يفطر. نفطر هكا قال لك والو نفطر بالبيكالا باش تحس بديك. لا ماشي بيفطر بالبيكالا. تقول لنا صحاب البيكالا. لا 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 ماشي بيفطر بالبيكالا. هو اصلا دوات عندنا حنا المغرب دابا تابعين هذا المكيف هذا. انا اللي نقلبوا معاك نقول المكيف المكيك اصاحبي راه دابا المكيك والسبع هرب لينا ويلي. المهم المكيك هو الدراري راه تحية لكم اخوتي. بقينا تابعين اليوم حتى دوات عندنا المغرب. شوف هاد اللعيبة يدير like و subscribe ويكتب المكيف ولا المكيك بجوجهم. المكيف جات معاه بالرجل، جات معاك المكيف. والله الا جات معاه المكيف. صاحبي الناس غادا للجامعة راه بقينا تابعينك حنايا، بقينا تابعينك هنا حتى ما مشينا لا للجامعة ما كلينا ما والو، بينا وبين عرفتي كنصوروا وكنسوقوا راه للاسف تجنج عضلي. المهم الدراري نتمناو يكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش تدعمونا ب les likes subscribe اخوتي وفعلوا الجرس وباش يوصلكم جديد ديال خويا اشرف. وما كاين غير الزهوماكس الى الامام.